شباب الزينة، واليوم الشوي والصلاة على محمد. على مصطفى. عمر تسبح؟ عيني. يا ولد، احنا اليوم بعيد راس السنة، عندكم علم الجو ثلج بارد. ها هذا الشوي الزين، ترتيبات. يعني كابتن مصطفى. يعني المي ثلج، يعني الجريش واحلى جريش بارد والله. ها ما يقدر يحكي، ما يقدر. شلون الوضع؟ هاك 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 امزح. حلوة عمر style حلوة. منو؟ لك لا تدفعني. القعدة الزينة انجماد، هاي المشويات ابو ريتاج. مشويات الا طحين الا طحين. الكابتن حيشيت. والله. والله يمكن هاي نومتي. لا تغثوني، خرب ابليسكم. ترى اندفاعيين احنا يا ولد. جيبي عادي. لا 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 لا، مصطفى مصطفى خلاص خلاص، مصطفى خلاص. بطلونك بطلونك ذبه. لك ما يصير واحد صراحة شيء ما حاجة يمتمت. روح من النار عمر. والله انا طحها. هذا اخوي مصطفى رشيد السلق من فوق على فوق الجبل. خلاص رشيد. يا كابتن، صفقة صفقة صفقة. ما تقدر ما تقدر انجماد. جماد مو جماد ما له شغل. لا والله. اخ تعال ابو ريتاج صورك. ابو ريتاج. ابو ريتاج العلم. بعد ما تشيت، لا تشيت مصطفى، بعد لا لا، بعد لا لا، بعد لا لا. يا يابا. يلا تعال منا عمر. تشبع قهر. تعال مصطفى مصطفى تعال. اخويا معذور. وردة كابتن. اندفع ابراهيم، اندفع اندفع ابراهيم، لك تتورط والله. مصطفى تعال، مصطفى سعد. المتسابق الرابع ابراهيم. لا تخبر من هاي السالفة كلها تتكسكس لك هم على باردة وبارده. حكي ماكو برد، ماكو برد. مع احترامي طبعا، ايش حال الرياجيل؟ ها؟ لكم من الجاد. باردة وبارده وما اعرف ايش، هاك بالمي بشهر 12. بارد. عبود يقول لا والله حار. الجو جريش، مو جريش. قام يتشبع ابراهيم. يقدر يحكي طب الصوت ثلج. مصطفى بعد لا لا. لك معليش. وياك وياك انا حسوه. عمر. لا والله بعد ما جيت. ها تخاف والله. لا وارد وارد، معذور ابو ريتاج. حوالك واحد وشامري بالمجمدة. انا اول واحد. حمودي حمودي صورة بتاعت امك، انت مصور فيديو؟ تسبح؟ كنا double double مصطفى، ناخذ double. ايه يا عشتي. double.